لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. بها نحيا وبها نلقى الله. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. بها نحيا وبها نلقى الله. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. دنيا كسوستو وچ من አለ እስኪ ያ ኢኽዋን ንገሩኝ እስኪ ከሰላም ከጤና ከምግብ የምንመገበው ነገር ከማግኘት የበለጠ ሌላ ምን አለ? ሌላው ትርፍ እኮ ነው። ወላሂ ትርፍ ነው። በማንኛውም ሰዓት አላህ ፊት እንቆማለን። በማንኛውም ሰዓት የዱንያ ኮንትራታችን ይቋረጣል። ሲቋረጥ የኛ ያለው ሁሉ የኛ አይደለም። وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إن